بلال مالتهم. هذا مو شو اسمه؟ هذا؟ الخزان مال المي تحت الارض. Yere batan sarnıcı. مو؟ شنو هو؟ هذا يصير مخزن تحت الارض مال المي، يستخدمون قبل. اي. حلو. اكو كرتون عنه اذا اتواجد بذاك. شو اسم الكرتون؟ نعم، اعطيهم دائما تعريفية عن نرجع لوراهم. ايوه، هذا جامع ارتقي كترهم، يصير على البحر تحت، شو اسمه، تحت البسفور، مكان حلو اللي يحب يروح. يلا امشي، يلا على قدموا مكان ثاني. يلا، باقي لنا ساعة لانه يلا بسرعة بسرعة. هذا اكيد تعرفوه، برج غلطة. Okay، هذا جامع السليمانية، اتوقع هذا اكبر جامع بنوه هسه يمكن في تركيا، اللي يسع تقريبا.